مرحبا بكم مشاهدينا في قناة دقة المعلومة. رئيس الجمهورية يكلف الحكومة بمواصلة إثراء مشروع القانون الجديد للاستثمار. ولكن قبل البدء في المشاهدة ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. ترأس عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني اجتماعا لمجلس الوزراء يوم أمس خصص لدراسة ومناقشة مشروع القانون الجديد للاستثمار، بالإضافة إلى مشروع قانون يخص شروط ممارسة الأنشطة التجارية. إعادة النظر في المشروع لأجل رؤية واضحة تكون مشجعة للمعاملين الاقتصاديين. إعداد تصور شامل لمختلف المواد والسلع المستوردة من خلال مراجعة قائمة المواد الممنوعة من الاستيراد وتحديدها في اجتماعات الحكومة ونشرها بمرسوم تنفيذي لرفع درجة التطور في الجزائر الجديدة. استحداث بنك معلومات يتيح توفير الإحصائيات الدقيقة لمختلف المواد المنتجة محليا، تسمح بمعرفة احتياجاتنا الحقيقية. لا تنسى الصلاة على رسول الله في تعليق المسار البلاد. شارك هذا الموضوع مع أصدقائك ليصل إلى أكثر عدد من المشاهدين. شكرا لكم لمتابعة هذا الفيديو للأخير، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد من أعمالنا.